بفيديو صغير ما بيتجاوز ال10 ثواني قدر عنصر الأمن محمد الحاج يوسف يخطف قلوب السوريين عموما، من ضمن رسالة هذا الفيديو اللي بتحمل معنى كبير، معنى رجل الأمن الحقيقي القائم على حماية الوطن وبناء الدولة. الله يعطيك ألف عافية محمد. الله يعافيك. كيف حالك؟ بخير. الله يعطيك ألف عافية. أنت محمل برسائل كتير كبيرة من كل السوريين. امبارح السوريين كلياتهم ناموا هن عم يدعوا لك على وقفتك، وقفة رجل، وانت عم تسمع شعارات طائفية. طبعا اللي ما بتعرفوه عن محمد، محمد هو من عائلة ثائرة وعنده أخ شهيد. بدي تحكي لي عن شعورك وانت كنت واقف تحت المطر وخلفك في أشخاص معتصمين وعم يطلع منهم شعارات طائفية، شو كان شعورك بلحظتها؟ هو الشعور الحقيقة شعور صعب، بس نحن هلا بفترة بناء دولة، وعدى علينا بالثورة السورية المباركة، عدى علينا وقت صعب وما لنا متحملين شيء خالص. ونحن قوى أمن الداخلي مهمتنا لبسط حفظ الأمن والأمان، بسط الأمن والأمان وحفظ ممتلكات الناس السوريين وين ما كانوا وين ما كانوا. فأنت كنت قائم على عملك وملتزم بتعليماتك. صحيح، قائم على عملك. أنت كنت مثال لعنصر الأمن ومثال لابن الثورة الحقيقي يلي خرج من الثورة وتعلم من خلالها حفظ أمن الناس وحمايتهم وين ما كانوا ومين ما كانوا. شو بتحب توجه رسالة للشعب السوري اللي عم يتابعك الآن؟ بحب أقول لهم أشكرهم على وقفتهم معي، وأنا بأكد لهم إنه راح نمشي على، أنا ورفقاتي راح نمشي على الطريق الصحيح وعلى لأمنكم وأمانكم. هذا العشم فيكم، نسأل الله أنه يوفقكم ويثبتكم وتكونوا على قدر المسؤولية اللي أنتم قايمين عليها. شرفنا فيك كثير يا محمد، مشكور كثير، والله يعطيك ألف عافية لوقفتك النبيلة امبارح. الله يعافيك.